حاجتين ملهمش أمان، الفرامل بس طبعاً. ونسبة كبيرة جداً من الحوادث بتحصل لأن الفرامل مش بتكون بالكفاءة المطلوبة. وانت كمهندس صيانة وبيجيلك عربيات كتير فيها مشكلة في الفرامل، تعالى أقولك على أهم الخطوات اللي تخليك تعرف المشكلة بسهولة. أول خطوة أساسية هي فحص سماكة التيل، ولازم السماكة تكون فوق الحد الأدنى الموصى بيه من الشركة المصنعة، عادة بيكون أكبر من 3 مللي، ولو السماكة أقل يبقى لازم تبدله قبل ما الحديد يحك في بعضه، لأن ده اللي ممكن يسبب تلف كامل للطنابير وزيادة في تكلفة التصليح. راجع مستوى زيت الفرامل، لازم يكون ما بين علامتين المينيمم والماكسيمم، ولون الزيت الطبيعي بيبقى أصفر فاتح، ولو غامق أو بني يبقى محتاج تغيير، لأن امتصاصه للرطوبة بيقلل من كفاءة الفرامل. افحص أي تسريب حوالين الفرامل حتى لو بسيط هيأثر على قوة الفرملة. يعني مثلا لو العربية جات الورشة وفيها بدال الفرامل طري وبيغرز قبل ما العربية تهدي، ده مؤشر قوي على إن في تسريب أو نقص في زيت الفرامل. وما تنساش تقول للعميل إنه يوطي صوت المزيكا ويركز مع صوت الفرامل. ولو عايز تتعلم كل ما يخص هندسة السيارات وتعرف أكبر مراكز الصيانة بتشتغل إزاي، ادخل على learning.vip واختار قسم الأوتوموتيف.